السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو، فيديو مهم بزاف اللي فيه غادي نتعرفوا ensemble على طريقه كيفاش كل واحد فيكم تلاقى فكرة ديال المشروع. donc تبعوا معنا، معلومات مهمة غادي نتعرفوا عليها. الاساس ديال النجاح ديال المشروع هو الفكره. donc قد ما كانت الفكرة ديال المشروع كتجاوب على احتياجات اللي كاينه في السوق، قد ما القابلية ديال النجاح ديال المشروع ديالكم كتكبر. ديروا في بالكم بانه الافكار او المشاريع اللي كتنجح ماشي بالضرورة خاص تكون مشاريع اللي هي واو. المشاريع اللي كتنجح هي مشاريع اللي كتكون كتجاوب على احتياجات واقعية، احتياجات اللي كاينه في السوق، اللي كاينه عند الناس، اللي كاينه عند الزبناء، اللي كاين في السوق. donc هنا نساو المنطق ديال انه نقلب على فكرة زوينة واعرة ما دايراش، انما خاصكم تمشيو بالمنطق ديال كيفاش نتلاقى هذاك الاحتياج اللي بزاف ديال الناس طالبينه وواقفين عليه في السوق. هذا الاحتياج اللي نتوما غتبنيو عليه الفكرة ديال المشروع ديالكم، قد ما كان كيتعاود بزاف عند الناس وقد ما كيكلف الناس اللي هما الزبناء ديالكم المحتملين مع الوقت، قد ما كيكلفهم في الوقت، كيكلفهم في الجهد، كيكلفهم في الفلوس. قد ما هاد الناس هادو حاسين بهذا الاحتياج هذا وعارفينه ومستعدين انهم يخلصوا عليه، قد ما هاد الاحتياج هذا كيكون مهم انكم تبنيو عليه المشروع ديالكم. دابا السؤال، كيفاش غادي نتلاقى هاد الاحتياجات اللي كاين في السوق اللي هما اساسيين ومهمين وواقفين عليهم الناس واللي مستعدين الناس انهم يخلصوا عليهم؟ donc هنا غديروا الخدمة ديال ال détective. OK، الفكرة ديال المشروع واعرة، ما غاديش نسد على راسي هنايا في القاعة، غنبقى ن brainstormer، نبقى نعيش في الخيال. غنهبط لل terrain، غنهبط للسوق، غنشوف شنو هما الحوايج اللي qui dérangent، شنو هما الحوايج اللي les gens ils sont insatisfaits منهم. donc غنعطيكم une astuce اللي غادي يسهل عليكم انكم تلاقاو هاد الاحتياجات هادو. donc l'astuce elle est simple، غنمشيو les groupes فيسبوك. OK، groupe فيسبوك ديال les professionnels، ديال عامة الناس، وغادي نشوفوا شكون هما هادوك، شنو هما الحوايج اللي insatisfaits منهم الناس. نشوفوا les commentaires، les commentaires ديالهم négatifs، هادي ما عجبانيش، هادي ناقصه، هادي ما كانش عليها الدار بحال هكذا، فهمتي؟ نشوفوا في l'ensemble ديال les groupes. L'idée c'est quoi؟ انه pendant une semaine، هادي هي la méthode، هذا هو l'astuce، غادي ندخل بزاف ديال les groupes وغادي نشوف les commentaires négatifs ديال الناس و même les commentaires positifs، غادي نسكريني هاد les commentaires هادو. Autre chose عاوتاني اللي غادي ديرو، غنمشي ل Google Maps، غنشوف les avis ديال Google Maps، les avis ديال les restaurants، نشوف les avis ديال هادوك اللي كيديروا ال pressing، ديال la livraison، ديال les dentistes. غادي نشوف شكون هما les avis ديال une étoile ولا une étoile. Et pendant une semaine غتجمعوا هاد les avis هادو وهاد les commentaires هادو. À la fin de la semaine غتاناليزو، غادي يشوفوا شنو كيتعاود. وهنا كنهضروا على la tendance، فهمتي؟ كتلاقاو بانه sur 100 واحد، 100 commentaires ولا 100 personnes، كاين واحد الحاجة اللي كتعاود نفس الحاجة اللي هي منها الناس insatisfaits. Sur les avis ديال Google Maps كاين نفس الحاجة كتعاود. هنا كنهضروا على la tendance. Donc كتقول voilà، la plupart ديال الناس ils sont insatisfaits من هاد الحاجة هادي، y a du potentiel، يعني déjà ما كايناش la satisfaction ديالهم، كيستعملوا des solutions او الحلول اللي كاين في السوق ولكن ما كيلبيوش لهم الاحتياجات ديالهم. Et y a potentiel انه الا انايا خرجت شي حاجة اللي هي مزيانه وقدمتها لهم، نفس الناس. اللي تلاقيت في داك ال groupe، في دوك les groupes واتساب وفي Google Maps، في ال Maps، هما نيت par la suite راه غن développer معاهم la solution. هادشي هذا كامل غادي نشوفوه par la suite في الفيديوهات الجايين. Donc كل واحد فيكم غيدير هاد l'exercice. غتدخلوا les groupes فيسبوك، غتدخلوا les groupes واتساب، غتدخلوا les Google Maps، تشوفوا les maps ديال les boutiques، ديال les restaurants وهذا، et screenيو، faites-vous une base pendant une semaine. غديروا هاد العملية في الاخر ديال النهار، اثنين، ثلاث، الاربع، الخميس، الجمعه، السبت، الحد. Et في الحد خذوا كاع ديك la base اللي screenيتوها و analysيو وشوفوا شنو اللي كيتعاود، و partagيو معنا en commentaire في هذا الفيديو او لا en privé، c'est comme vous voulez، شنو هو داك le problème او لا داك le besoin اللي تلاقيتو تعاود، باش نقدروا par la suite اننا نmonterيو معكم l'idée de projet ديالكم.